ايه يا عبد الحميد؟ بتعمل ايه؟ عامل ايه يا هندسه؟ الحمد ايه لله. الاخبار؟ ايه ده؟ دي عمره مكنه. تمام. هو دي بقى العمره وهو ده البستم اللي بيتصح. ده كده طقم الشامبر راكب اهو. ده كده لسه مسقطين البستم بنفس المنظر ده. دي اسمها زرجينه بساتم. انت بتقول لي انت بتعمل حاجه مش كتير بيراقوا ربنا فيها وبيعملوها. بص يا هندسه، احنا بنرجع المكن ده ستاندر تاني. ازاي بقى بمعنى بترجعوا يعني الصوت مثلا ده؟ المكنه دي كانت عايزه طقم بستم وكانت هتخرج 040. حلو. انا اصريت، انا مع العميل طبعا هو كان موافقني الراي. بعتنا جبنا 4 بساتم ستاندر ب4 دراع بي ال، وعملنا طقم شميز للموتور. حلو. يبقى كده المكنه دي ستاندر. يبقى لو لا قدر الله عايزه تعمر مره تاني او مرتين كمان، لسه فيها نروح تعمر مره واثنين. غير اما تبقى ايه؟ لو خرجت 040 مش هتعمر تاني. لو خرجت 040 مش خلاص، هتعمر لو لا تاني. قدر الله اي شمبر ضرب جابت زيت الكلام ده كله عمرها ما هتعمر تاني. حلو. تمام. وطبعا احنا بنراعي ضماننا برضه في الكلام ده، الا لما تفك المكنه قول للعميل كل حاجه بوضوح. العميل مثلا عايزه طقم دبرياج وكده كده المكنه مفكوكه. فبالمره يفكها بدل ما يرجع يفك ويتكلف تاني وثالث بالظبط. ورابع. غيرنا برضه طقم دبرياج جديد عشان كان واضح طقم دبرياج كان متهالك يعني خالص انت كده ظبطت له العربيه دبرياج بموتور، يعني كده خلاص ناقص الفتيس بس. واوفر من الشورت بلوك. يعني انا بفكر اجيب شورت بلوك مش مضمون واغلى. يعني ينفع الناس تعمر عربياتها ويستريحوا من غير ما يجيبوا شورت بلوك. ده الافضل بالطريقة دي. بتغير كل حاجه جديد على ايدك. انت يا بخت الناس بتوع الشركه دي. حبيبي يا هندسه، كتر خيرك يا نورتني هندسة.